السلام عليكم، معكم عبد الرحيم العابدي من دوار ولاد بلا المتواجد في جماعة الجعافرة. كنبغي نوجه واحد الرسالة لبعض الجمعيات أو لا بعض المساهمين أصحاب القلوب الرفيقة، الله يرحم الوالدين. حنا راه كنعانيو بزاف من ندرة المياه. حنا دوار ولاد بلا راه كنقاسموا لشقين جوج الأرياف، يعني واحد 50 دار تقريبا، ما يعادل واحد 250 ولا 300 شخص. كنعانيو بزاف من ندرة المياه، وعندنا بير واحد كنستافدوا منه كاملين، وهذا البير هذا بعيد شوية على الدوار، خارج واحد الكيلومتر ونص او لا جوج بعيد على الدوار. وهذا البير هذا كيوكح، ما عنده لا باب لا والو. يعني بعض المرات مثلا لا قدر الله طاح فيه شي حيوان، المياه ديالو كتبقى غير صالحه للشرب وما كنصيبوش منين نستافدوا. يعني الا بتستافد خاصك تمشي للدواوير المجاورة اللي بعيدة بواحد 6 او لا 7 كيلومتر. وبعض المرات مثلا فاش كيكون السوق الاسبوعي مثلا يوم الثلاثاء كيبقاو غير النساء، مثلا ما جاتش ان المراة تجي مثلا واحد 2 كيلومتر خارجه على الدوار باش تسقي من داك البير، وكيوكح هاد البير في الصيف مثلا، وجاي شهر 6 مثلا ما غاديش يلقاو الساكنة منين يستافدوا. وحنا راه كنعانيو بزاف من ندره المياه، وهذا المشكل هذا بالاحرى راه ولا كيطرح واحد الظاهرة عويصة في الدوار ديالنا اللي هي الهجرة. راه بدا بنادم دابا كيهاجر بزاف بسبب هذا المشكل ديال المياه. حنا كنوجهوا رسالة، الله يرحم الوالدين الا كان ممكن بينكم تعاونونا وتساهموا معنا. انا واحد من بين بزاف ديال الناس اللي كنعانيو من هذا المشكل بزاف. انا واحد من بين بزاف ديال الناس اللي كنجي مثلا باش نسقي عدال ديال الماء وكنبقى ساعتين او ما يزيد كنبقى نتسنى. انا واحد من بين بزاف ديال الناس اللي كنعاني بزاف من هذا المشكل ديال ندرة المياه. كنبغيو حتى حنا نديرو فليحه ونبغيو نربيو بهيمات، ولكن كنطيحو في مشكل اللي هو عاويص بزاف، الماء. هذا مشكل من بين بزاف ديال المشاكل اللي كنعانيو منها حنا الساكنة ديال دوار ولاد بله. هذا المشكل ديال المياه كيتطرح عندنا مرارا وتكرارا. دابا مثلا في ايام فاش كتكون الشتاء كاين قريب لواحد الواد كيدوز شي فيضان او لا شي كرط، راه كان كيتعكر داك الماء ديال داك البير وكيبقى غير صالح للشرب. وفي تقريبا من هنا قبل واحد الشهر تقريبا كانوا كحد البير هذا، وساهموا معنا الناس الله يجازيهم بخير وعاونونا اننا نقينا داك البير، ولكن ما كنستافدوش منه بزاف حيت المياه فيه قليله بزاف. ومثلا في الاشهر ديال الصيف كيوكح داك الماء ديال هذا البير. فاحنا كنطالبوا الله يرحم لكم الوالدين انكم تساهموا معنا وتعاونونا. كنطالبوا وكنوجهوا هذه الرسالة هذه لاصحاب القلوب الرفيقه واهل الرحمة انهم يساهموا معنا ويعاونونا الله يرحم الوالدين حتى حنا ندخلوا المياه للديور ديالنا، وبغينا هذه الساكنة كاملة تستافد. وشكرا. السلام عليكم، جلال الرحوي من دوار ولاد بله جماعة حد جعافره. الله يرحم الوالدين اصحاب القلوب الرحيمة، الناس المحسنين، بينكم تعاونوا معنا. راه عندنا واحد الظاهرة اللي هي شوية صعيبة طرف الماء، يعني راه حنا مكرفسين بزاف. انا دابا جاي من الخدمة وجيت لقيت الدريري بالعدال ديالو واقف، يعني خاصني نمشي تنسقي عاد نجيو الناس في البير والبير واكح ما كاينش الماء. الله يرحم الوالدين الا كان شي قلوب رحيمه تعاونوا معنا، الله يجازيكم بخير. والناس اللي سمعوا هذا الفيديو يبارطاجيو، الله يرحم الوالدين وتعاونوا معنا، الله يجازيكم بخير. السلام عليكم، معكم عبد الواحد طواف من دوار ولاد بله جماعة جعافره. كان ندو هذا النداء شي محسن ولا شي جمعية تجي تشوف معنا. احنا كنعيشوا واحد المعاناة في هذا البير، انت وجا في الواد. يعني لا جات لا قدر الله في هذا الصيف لا جات شي رعده ولا شي حاجة كيدوز الواد من هنا، ويعني كيعمر لنا هذا البير بالواد، يعني كيعمر حجر وكل شيء. شي شهر هذا باش جاز هذا جا شي محسن وتعاوننا ونقينا هذا البير، ولكن الماء ضعيف بزاف. يعني واللي كيولي الصيف كنولوا كل شيء، يعني جوج دواور كيجوا لهذا البير كيسقوا منه، وكل دوار فيه 40 دار. يعني لا جا واحد باغي يسقي خاصو يبقى ساعتين ولا ثلاثة هو يتسنى. وحنا دابا كنطالبوا غير شي محسن ولا شي جمعيات يجيو يشوفوا من حالنا. يعني احنا دابا نيه اللي كنجيو نبغيو نسقيو، انت شوفوا الحالة كيف دايرة، انت شو الناس كتجيب حتى البوارز ديالها، يعني باقيين كيسقيو غير بالكرارس، ويجيو دراري صغار ويجيو باقيين كنسقيو بالبوطات. وكنتمناو شي محسن ولا شي جمعية تشوف معنا في اقرب وقت. يعني الدوار اللوراني الا بغى يجي من هنا خاصو كاين واحد 2 كيلومتر، يعني غيجي بغير عدال واحد وكيبقى يتسنى 3 السوايع ولا ساعتين وهو كيتسنى باش كيسقى داك العدال. يعني وكما كنشوفوا تاع الناس كلها يعني كيقدر يجي تيجي من الخدمة في العشية مع ديك 5، ها انت شو دري صغير كيجي وكيتسنى، يعني وكيقدر يجي من الخدمة حتى 5 ديال العشيه، الله يحسن العوان، وكيجي يبقى غادي خدام وكيجي عاد يمشي يدي واحد العدال للعائلة ديالو، الوليدات ديالو. حنا كنعانيو بزاف من العطش، وكنتمناو شي محسن ولا جمعيات يشوفوا من حالنا. يعني في هذا الشهر 6 وهذا الشهر 7 كيكونوا شي بهيمات، يعني كل شيء كيورد من هنايا، البهايم هي عطشانه. وكنتمناو من هذا الفيديو يوصل لجميع المحسنين ويتعاونونا ويتبارطاجا، وكنتمناو يشوفوا معنا في اقرب وقت.